وانتي اوعك تنسي الماضي، لأنه بدونه ما فيك تبلشي شي جديد أبداً، أو إنك تبني خططك للمستقبل. صح أنا تزوجت، بس الماضي اللي عشته ما بينتسى. انتي ما رح تقدري تعرفي قديش أنا بحبك من قلبي. يلا بسرعة خلينا نبلش بالمراسم. رانفير ما بيقدر يعمل هاي المراسم. خلص رجعت لك هلأ. الزواج من نوع آخر، من السبت إلى الخميس 11:00 مساء بتوقيت السعودية على زي ألوان.